الثبات والتوفيق ومن حسن الإسلام إن شاء الله، وأن ييسر الله عز وجل له فهم الإسلام فهما صحيحا شاملا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، وأن عيسى عبد الله ورسوله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. قمت يا رب. الله أكبر. تصفيق قبل ذلك قلنا التكبير للرجال، التصفيق لغير الرجال. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله الله أكبر.